كيفاش معروف سعيد؟ سمير الفرادرو. Voilà, وسعيد؟ Le petit bison. Le petit bison وين؟ في سطيف. في سطيف. Voilà, مرحبا بك سمير. بك مرحبا الشيخ. عين طريق. سعيد مرحبا بك من عين طريق. من عين طريق. Voilà, فخر واعتزاز عين طريق. ونفتخر ونزيد الناس عين طريق. الله يبارك، نحيي ناس عين طريق. شان وهمة. Voilà, اشرف مرحبا بك. مرحبا بك الشيخ. اشرف تا هو اللي مالف تفيلميهم ومالف الكاميرامان تاعهم. الكاميرامان تاعهم. L'éditeur. راهم قادرين هنا، قادرين هنا. C'est normal، راه ما روجونا العالم الكل. هكذا يجوا ب les vidéos. يا مليح، واشرف كذلك وصفو تهامي، مرحبا بك سعاد. مرحبا بك. واش راك مع l'équipe تاعك سي هذوما صحابك ولاد ال quartier؟ Oui، صحابي ولاد ال quartier. نعم. ان شاء الله لا دخلوا الميدان الفني، ان شاء الله نولي نركب لهم انا ان شاء الله. هو ال manager، هو l'infographe تاعهم. Oui. هذه الحاجه المليحه في ال groupe هذا تاع les jeunes، ce sont des jeunes، سعيد وسمير عندهم كاميرامان تاعهم بوسائل بسيطه، اللي اشرف دائما يفيلمي ويبوستيها في فيسبوك، وعندهم l'infographe تاعهم تاع تهاميه وهنا. والحاجة المليحه كذلك سمير هكذا انه les vidéos تاعهم دايرين حاله في الفيسبوك. إنه ما حبش يخطيني مرة وجرب. ضلوا وش ما بيناتكم؟ راك تشوف فيها. عديان. قد عندك. ضراير. قبل ما نبداو، كيفاش جاتكم l'idée هذه تاع؟ رحت نونطريني، خويا جاي عقب يتخنزر. Non non non، احبس احبس. فكرة باش جاتكم باش هذا ديروا les monologues هذو؟ دوك نقول لك كيف بدينا les monologues. واحد النهار في التل رحت نونطريني، جاو يحوسوا عليا في الدار. نونطريني استنى، واش؟ نونطريني musculation، la salle تاع combattant. هذه. راني مغطي بالقش. يشوف فيك الله يبارك، هذا طول وهذا عرض، باين musculation. راني مغطي بالقش برك. مترو عباروز. Bon. الطول ولا مرارة تقول له راه طاح فرشك. Donc كيفاش بديتو؟ بدينا. إيه؟ بدينا رحنا نطريني normal، جاو عيطوا لي في الدار، خرجت لهم امها قالت لهم في الصاله جا سمير هو واشرف وواحد اخر صاحبنا فاروق. وتطوني صح؟ وانا نطريني صح، جا سمير نحى tricot، veste منا، نحى السروال، خش بشورت زبارة تاع 30. ايا مالا قلت والله غير، قال لي اشرف، قلت له والله غير دوك ندير له فيديو حينا. دار فيديو قاعدين نقصروا ورقة تاعنا حنا ومش درتو سيناريو، درتو مونولوج. قاعد كيما نقولوا حنا نكزيبيلو في صاله. قاعد نكزيبيلو خونا، بعد يومين لقيت فيديو كلاشي فيا. والجماعة راهي تكومونتي. الجماعة تكومونتي لي كلاشي فيا، واش كاين انا بيناتنا عديان حنا. شفت. ونخرج فيه انا، قال لي قلت لك وبعد جات. وبداو les j'aime وبداو. Les j'aime و les commentaires وهذو فوطوات وهذو تصاور. هكذا سمير. هذه هي l'idée، وقعد يتبع ويكلاشي ومنا وانا. صح، الحاجة المليحه فيكم انه même les filmer، جبتوا واحد يفيلمي وجبتوا راهي équipe قادره. راهي équipe قادرة اخويا. ولا l'infographe لا نتو. لا معنا. من هذيك خلاص قد عندها هذه. عندها قول قريب واحد 2 mois هكذاك. 2 mois. 2 mois، ودرتوا ال buzz في الفيسبوك، درتوا ال buzz حتى في اليوتيوب درتوا. والغاشي كلهم معاونا، والغاشي كلهم يتفرج. وعلى بالك راهم ولاو abonnés معاكم، ولاو abonnés معاكم، à chaque fois يستناو واش بوستيتو نتوما واش اه وكيما نطلقوش. المواضيع كيما تطلقوش. كيما نطلقوش هكذا يكومونتي ويا سربو جيبو منا. كيف يجيو les idées؟ عادوا يلحقونا حتى les appels من فرنسا من على جال les vidéos، قال لك ما كانش جديد زيدوا بعثونا هذا، نقطعوا عليهم نهار ولا زوج يتقلقوا ما يشتيوش. والهضره تاعكم كيفاش؟ سطايفيه؟ Normal سطايفيه. رانا نحكيو معاك هكا. هكذا. عادي جدا بكل بساطة واحترام يعني. ايه bien. مزال هذا عنده visage يعرف البساطة والاحترام، هذا واش تقول؟ اذا مباشرة سمير فضرو والسعيد Le petit bison. Le petit bison. مباشرة نعطيكم شوية وليد شوية باش تشوفوا à peu près l'idée كيفاش راهم يبوستيو وشنو les vidéos اللي راهم يديروا فيهم sur فيسبوك الوسائل الاجتماعية.